الاخوان، الناس اللي كتعاني من la clim ديال الطوموبيل، كيقول لك اودي كنطلع الطوموبيل كنخدم la clim ديالي ولكن كتعطل باش كتبرد الطوموبيل. اليوم الاخوان كاين حل ساهل وبسيط، واقسم بالله العظيم انت غادي une fois غادي دير هاد المسالة هادي في la clim عندك، غادي تسد الشراجم ديالك، تخدم la clim بواحد السرعة غتبرد عندك الطوموبيل بلا مشكل، بلا حتى شي حاجه. اخوان، كما كتشوفوا، المهم باش ما نطولش عليكم، la clim اللي ملي كتخدمها وكتسد الشراجمات ديالك، فراه كاين واحد الزر، واحد ال bouton اللي هو هذا، هو الشكل ديالو، ها هو. شو راه كاع الطوموبيلات فيهم الاخوان، شي هو هذا الزر هذا، هو تنخدموه، هو غادي يخدم دابا، ها هو كتشعل البوله ديالو. هذا الزر هذا شنو تيدير؟ هذا الزر هذا الدور ديالو هو انه داك البرد اللي كتخدم la clim، ال moteur ديال la clim ملي كيبرد لك يعني الطوموبيله لداخل، الهواء اللي كاين لداخل فراه كيتسد عليه، كيبقى هذاك الهواء اللي كيجي من الموتور ولا من la clim وسط الطوموبيل كيبقى يدور غير في وسط الطوموبيل، يعني ما كيخرجش على الطوموبيل، كيبقى في وسط منها الهواء محافظ عليه وكيبرد لك الطوموبيله بواحد السرعة ما يمكنش، ما يمكنش. الاخوان، جربوا هذه المسالة مع صحابكم، العائلة ديالكم، بارطاجيو معاهم فيديو باش تعم ان شاء الله الفائده، والسلام عليكم.